गाड़ी में बैठो, जब जमात होगा तो इधर। أكرمنا بدين الإسلام وأمرنا بالطاعة ونهانا عن ارتكاب الآثام وبين لنا الحلال والحرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وعد الطائعين بالجنة دار السلام وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام صلى الله عليه وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واعتصموا من الإسلام بالعروة الوثقى، فإن أجسادكم ضعيفة على النار لا تقوى. واشكروا الله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، فالجنة هي رحمة ربنا سبحانه وتعالى، أعد فيها لعباده الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. خلقها ربنا سبحانه وتعالى، فلما رآها جبريل عليه السلام وما فيها